السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبأحوال جيدة إن شاء الله. اليوم بديت الفيديو ديالي بالفطور ديالي اللي سريع وسهل. عملت تيزان، عملت شوية تميرات البنان والبيضات والخبيزات الطوس. عندي مبريسيا في البانيني. هنا في هاد الزلافة عندي لافوكا مع شوية د الابزار ومليحة معسته شوية. دهنتها في الخبيزات ديالي كاملين بيهم. من بعد كنزيد الحبوب ديال الشيا على الخبز ديالي كامله، وكنزيد عندي هنايا الزريعه القراع والزريعه العاديه. هنا كنعمل الكمون في البيضات ديالي. شويه د المليحه. واهم حاجه كنقولها لكم، حاولوا ما امكن تبداو النهار ديالكم بقريعه د الماء. انا هذا النهار زدت عليها شويه الليمون مقطع. ودابا غنشارك معكم واحد المكون اللي صراحة رائع لتنظيف الزجاج. بحكم انا عندي البوطة الزاج فغنبدا معكم هاد المكونات. غنحتاجو هاد القريعة البخاخ عادي اللي كيتباع دابا، موجود في المعرض ب5 دراهم ب5 دراهم. عندي هاد القمح، ما عرفتي شنو كنقولوا له حنا بالدارجة 100%. عندي هنا آه، زيت شجرة الشاي. تقدروا تستعملوا زيت الليمون، زيت اي حاجة اللي يكون فيها الريحة طبعا. هنا عندي وهنا عندي الماء اكثر من الخل، يعني الكمية د الماء مضاعفة على الخل، ماشي الخل مضاعف. نجيب القريعة ديالي، غنجيب القمع ديالي، غنبدا بالماء طبعا. غنخوي الكمية على حسب كيف ما قلت، يعني على حسب الماء يكون اكثر من الخل. هنا زيت شجرة الشاي. كيف ما كتشوفوا البوطه ديالي اضطريت انني نخليها هيدا بهاد الحاله ديالها باش نوريكم كيفاش كينظف. وكيف ما كتعرفوا بوطه الزجاج صعيب باش يزول منا اي حاجه. فغنبدا نرش البرودوي اللي عملت، وغنستعمل الآلة اللي كنت شريت من كونفوراما. ممكن ما تستعملوهاش، غير تسخنوا شويه البوطه وتستعملوا غير شويه، ماشي حتى تسخن بزاف. ومن بعد ما كنسالي البوطه ديالي كتكون بهاد الحاله. صراحه وصفه رائعه للدجاج. ودابا غنشارك معكم الغدا ديالي. غنستعمل الدجاج، عملت شويه د الملح، شويه الثوم بودره، شويه د السكينجبير، شويه د الخرقوم، شويه د الابزار، شويه د الزعتر، شويه د الصوجا، شويه د العطريات شاورما، وشويه د الزيت بلديه، وشويه د العصير ديال الحامض. نزيد شويه د لاصوص، شويه د الكريم فريش. غنخلط مزيان الخليط ديالي. من بعد جبت بابي كويسون، فرشته، بديت كنقطع الدجاج شويه باش العطريه ديالي تدخل فيه. عملت الوانتيس في اليد ديالي يد اليمين، حيت هو اللي غنبدا نهز به. وكما كتعرفوا انا عملت الخرقوم مع العطريه ديال الشاورما شويه كيطلقوا في اليدين. فبديت كنطبق العطريه ديالي فوق الدجاج.
هذا صدر الدجاج الثاني عفوا، حتى هو كنعملو نفس الشيء. الطريقه اللي كنطوي بها هي هذه. كنطوي بابي مزيان، كنعملو في واحد بابي الومنيوم باش مني كندخلو الفران ديك الحراره ديالو كيطيب بها، حيت الا حشيتو نيشان الفران ما غيطيبش مزيان وغيطيب قاصح. من بعد كنقطع البطاطا ديالي كبيره، ماشي بحال الفريت، كنقطعها شويه كبيره، شويه كبيره على الفريت يعني ماشي صغيره. كنجيب واحد الكاسرولة عامرة بالماء، كنعمل فيها البطاطا ديالي. غنبدا نقطع معكم الدجاجه ديالي بهاد الطريقه كما كتشوفوا، ما قطعتهاش دائره 100%، قطعتها شويه على العرض. وحتى هي غنضيفها في نفس الكاسرولة، ما غنبدلش الكاسرونه. عملت الطيب هنا. من بعد ما حشيتها من بعد ما سلقتها نص سلقه، ملي خرجتها عملت شويه د المليحه، شويه د الابزار، شويه د الزعتر وشويه د الازير وشويه د زيت روميه، ودخلتها في الفران. من بعد الدجاج ديالي ما كيطيب شويه، مني كيفتح مزيان كنفتح عليه وكنحطو على الصينيه ديالي كيف ما كتشوفوا. من بعد كنجيب الزبده كندهنها فيه شويه. عملت هنا الفرماج شيدار اللي كيجي بلي طرونش، قطعته عملته عليها. هنا من بعد ما غسلت الطوماط سيغيز ديالي كنقطعها بالدوائر. هنا كنحط طوماط سيغيز. كنت غنعمل معها الفجل ولكن ما عملتوش. هنا كنعمل الملح الهيمالايا. هنا الدجاج ديالي وجد. انا ما بغيتش نحمرو بزاف باش يبقى شويه فتي، ممكن نزيدو له في الطياب. المهم انا بغيت يبقى في بهاد اللون ديالو شويه مذهب. والطبق ديالي ها كيفاش كنقدمو على داك الطبيصلات. انا غنوريهم لكم في الفيديو نيت. ودابا غادي نديكم معايا دويره الاكسيون، نوريكم الجديد والتخفيضات اللي عاملين، ونرجع للدار ونوريكم شنو شريت. بالنسبه لهادو كيتستعملوا للطواليت، الاسطح يعني الخشب، البلون طرافاي ديالك د الكوزينه. صراحه رائعين بزاف بزاف.
نشارك معكم مشتريات ديالي من اكسيون. شريت هاد الشميعات اللي كانوا في السولد 0.99، وشريت هاد الفينيكر هذا. صراحة التنظيف ومزيون، فيه الريحة. بالنسبة لهاد المنتوج ده، هاد لا مارك هادي كيعجبني بزاف بزاف. والثمن كان 0.99 في السولد. شريت هاد القرعة ب 0.89، عجبتني مزيونة. الطواليت هيدا شريت هادوما معطر او الباستيز تحشو في وسط هذيك الشاس. شريت هادي جبرتها ب 0.99 من لحد الهيمالايا. انا كيعجبني من لحد الهيمالايا، ولكن هنا كيتباع غير فحال الحجر، وخاص ضروري شي حاجه اللي غطحنو مزيان. وجبرت هادي والثمن ديالها كان مناسب. جبرت ايضا هاد الطبيصلات هادوما باللوحه والمعلقه ديالهم ب2 اورو 99، يعني 3 اورو. صراحه مزيونين بزاف، وكيجيو حتى على الطابله انيقين وبزاف. كيف ما كتعرفوا كيجيو بهاد هيدا تحملوا فيهم العسل، الزيت، اي حاجه سائله. شريت هاد الشيتا هادي التنظيف، كتصلح الحمام، الفران. فيها 2 د الريوس. كيف ما قلت لكم كتصلح البوطه، الفران، الحمام، كل شيء. وكتخدم بالحجر. ها كيفاش كتجي. راس كبير، وهذا الراس ديالها صغير، اللي كيجي من الراس ديالو شويه حرش اولا شويه مشنقب، باش الا كان شي موطع صغير كتجي فيه دغيا. من بعد نشارك معكم هاد البونبونيرة هادي. صراحة هاد البونبونيير حمقتني، جبرتها تقريبا 6 اورو يمكن، وعجبتني بزاف. الجاج ديالها كيبرق. سمحوا لي على الفيديو هنا ما بانشي مزيان، ولكن صراحة عجبتني ورائعة رائعة في المنظر ديالها. جبرت ايضا هاد اللوحة هادي كتحط البلاطو كيف ما كيتسموا، في اللون الاسود، وعندها رجيلات. وكان الثمن ديالها على ما اظن 4 اورو. وكتجي انيقه ملي كتعمل عليها شي حاجه. من بعد جبرت هاد البلاطو هذا دجاج، كان يمكن 8 اورو 50 او 9 اورو، المهم في هاد الحدود هذا. عجبني ملي كتحط عليه الحلوى ولا لي كاب كيك، كيجي داكشي محطوط مزيون فوق الطابله. من بعد غنمشيو للبريمارك. شريت هادوما لي بلانت ارتيفيسيال، كيجيو طويلين، والثمن ديالهم 2 اورو. شريت هادوما ايضا، حتى هما في نفس الشكل ولكن بديكور مختلف، وهادو باورو. انا شريت 2. شريت ايضا هاد القرعه هادي اللي كنظن نعملها في الكوزينه، حيت عندي واحد البياسه الكوزينه تقريبا في نفس اللون الرخام. والثمن هادي كان 5 اورو. من بعد شريت هادي الحمام حتى هي، والثمن كان 7 اورو، حتى هي بافيمار ومزيونه. شريت هاد الطبسيل هذا الكوزينه حتى هو بلافي دماغ، والثمن 7 اورو. الصراحه مزيون بزاف، دقيقه شويه ماشي خفيف، مهم فحال حجار فحال قبص. مهم شريت هاد لا بلانت ارتيفيسيال، صراحه حمقتني، حتى هي ب 7 اورو. واللون الربيع كيبان بالفلاش، كيبان وبالضوء كيبان شويه خضر بزاف، ولكن منين نقصت الضوء كيبان اللون ديالو شويه حقيقي. من بعد شريت هاد الند هذا، حيت انا واحد الانسانه مهووسه بالريحه، تكون في الدار مزيونه وداكشي. فجبرت هذا ب 3 اورو. شريت هادوما الحمام نعدلم في الباب، كيتعلقوا، وكاين اللي يقدر يحفر لهم، انا ما نحفر لهم، شي غنعلقهم. والثمن كان 3 اورو. ها هو باقي مكتوب فيها. بالنسبه هادوما التواليت كيهزوا حتى 5 كيلو، ما كيفوتوهاش.
شريت هادوما صراحة حمقوني بزاف من الباب، سواء الباب الدار او الباب الكوزينة ولا الباب البيوت اللي بغيتو. الاولى كيف ما كتشوفوها ستيل الدار، والثانيه فحال قليب، والثمن 80 سنتيم، ما كاملاش اورو. هذه فيها لوف، انا حاولت نغطيها باش تبان حيت الكري. وكاينين هاد الطبيصلات جبرتهم عند واحد مول الحانوت بأورو الواحد، انا شريت 4. وبالنسبه لهاد الطبيصلات كيجيو تحت الطباصل الدجاج على الطابله. وبهذا كنكون انتهيت الفيديو ديال اليوم. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتشجعوني بلي لايك والبارطاج، ونتمنى في الفيديوهات المقبله نكون عند حسن الظن ديالكم. وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم.